تعرفوا القيمة تاع بلادنا. هذه سبته ومليليه في المغرب راه احتلت مع الجزائر ووهران، لانه الشعب هنا شعب مجاهد والحكام مجاهدين. طردنا اسبانيول 3 قرون وحنا في حرب مع اسبانيا 3 قرون. كاين كتاب لازم يقراوه الشباب، حرب 300 سنة بين الجزائر وإسبانيا. ماشي كيما أنت يا كذا بعت بلادك ببيسيكلات. أمير المؤمنين عطاو له بيسيكلات، عطا لهم روح تجاهد، لو كي يغلبوك يغلبوك. ولهذا ما عندناش الزعامة احنا، هذه اللي بوس يدي واركع قدامي وكذا. الاسلام ما يحبش هذا الذل هذا. ربي يقول لك كرمنا بني ادم. كيف انت عالم وتقرا هذه الايه هذه وتجي تبوس يد الطفل؟ قال امير المؤمنين معليش نبوس له يده، امير المؤمنين، بصح وليدو في عمره 6 سنين يبول في الفراش حاشا من يسمع، نبوس له يدو ثاني وباسم امير المؤمنين. وكي يخطب يقول قال جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. تكلخوا الناس.